والنميمة كأنها من أنواع السحر لكثرة ما يحصل فيها من الإفساد، فهي القالة بين الناس. وذم الله جل وعلا صفتها في كتابه الكريم، وهي من أقوى أسباب العذاب في القبر كالبول، أي عدم الاستنزاه منه، فينبغي للمسلم أن يكون شديد الحذر منها، وإذا أراد أن ينقل قول أحد لآخر يفكر قبل أن ينقله، هل يمكن أن يدخل في باب النميمة؟ والشيطان قد يلبس للمرء أنه ما قصد إلا الإصلاح، وإنما ينقل هذا لإصلاح الناس. ينبغي للمسلم أن يكون في غاية الحذر منها. كم من أسر أفسد ما بينها عامل النميمة، وكم مؤاخاة قطعتها النميمة، وكم من صداقات أزيحت عن وجود الأصدقاء بسبب أنواع من النميمة. فالإنسان مهما كان ذكيا، مهما كان حريصا على الاتصاف بالتقوى ومخافة الله، عليه أن يتسلح بالأدعية، أن يسأل ربه أن يعيذه من شر نفسه ومن شر الآخرين، فلا بد من ذلك. فالنميمة بينها النبي قال هي القالة بين الناس، يعني أن تنقل قول هذا الذي يسبب الفساد بينهما وتنقل له قول ذاك. وقد تكون زائدة، قد يضاف إليها أمور تجعلها أكثر فتكا، فالمسلم ينبغي أن يكون حريصا على الابتعاد عنها.